هند رستم واحدة من أشهر نجمات السينما المصرية، ولدت في 12 من نوفمبر 1931 في حي محرم بك بالإسكندرية، مصر. ولدت هند لأب ضابط في الشرطة وأم من أصول تركية. نشأت في بيئة محافظة، ولكن شغفها بالفن قادها إلى القاهرة حيث بدأت مشوارها الفني. بدأت هند رستم حياتها الفنية في السينما في أوائل الخمسينيات. كانت بداياتها متواضعة، حيث قدمت أدوار صغيرة في الأفلام حتى لفتت الأنظار بأدائها وتميزها الجمالي. بدأت مسيرتها الحقيقية في عام 1954 بفيلم الستات ما يعرفوش يكتبوا مع الفنان إسماعيل ياسين، ومن هنا انطلقت لتصبح إحدى أيقونات السينما المصرية. تزوجت هند رستم مرتين. الزواج الأول كان من المخرج حسن رضا وأنجبت منه ابنتها الوحيدة بسنت. بعد ذلك تزوجت من الدكتور محمد فياض الطبيب الشهير، واستمرت حياتها معه حتى وفاته. قدمت هند رستم العديد من الأفلام التي أثرت في السينما المصرية، من بينها باب الحديد، رد قلبي، إشاعة حبي، ابن حميدو، صراع في النيل. كانت تميزها يكمن في قدرتها على تجسيد شخصيات متنوعة بأداء طبيعي وجاذبية لا تقاوم. تعتبر أدوارها مع المخرج يوسف شاهين في باب الحديد واحدة من العلامات الفارقة في تاريخ السينما العربية. من بين الألقاب التي أطلقت عليها ملكة الإغراء مارلين مونرو الشرقي، وذلك لجمالها وأناقتها وقدرتها على تجسيد أدوار الإغراء بشكل. هند رستم كان لها تأثير كبير على السينما المصرية والعربية بشكل عام، وذلك بفضل موهبتها الفنية البارزة وجمالها الأسطوري. كانت تعتبر رمزاً للإغراء والجاذبية النسائية، وقد أدت العديد من الأدوار التي تركت بصمة قوية في الذاكرة الجماهيرية. من أبرز أعمالها السينمائية: 1. باب الحديد 1958، فيلم من إخراج يوسف شاهين، حيث قامت بدور بطول، وهو من أبرز أفلامها وأكثرها شهرة. 2. رد قلبي 1955، قدمت فيه دور زهرة، وكان من الأفلام التي عززت من مكانتها كنجمة صاعدة. 3. إشاعة حبي 1955، فيلم آخر أثر بشكل كبير في مسيرتها الفنية، حيث لعبت دور لطيفة. 4. صراع في النيل 1959، فيلم تاريخي مهم حاز على إعجاب الجمهور، حيث جسدت شخصية كليوباترا. وفيما يتعلق بخلافاتها، فلم تكن هند رستم شخصية مثيرة للجدل في حياتها العامة أو المهنية بقدر ما كانت محترمة ومحبوبة من زملائها والجمهور. تزوجت مرتين كما ذكرنا سابقاً، ولكن لم تكن هناك خلافات كبيرة مع أحد من زملائها أو مخرجيها. وفيما يتعلق بوفاتها، فقد توفيت هند رستم في 8 أغسطس 2011 في منزلها بالقاهرة بعد صراع طويل مع المرض، حيث تركت وراءها إرثاً فنياً كبيراً وأثراً ملحوظاً في السينما المصرية والعربية عموماً.